السلام عليكم اخواتي متتبعات الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحه والعافيه وانتم تشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. اليوم ان شاء الله اقتراح جديد، غادي نشارك معكم هاد الميني كيك حلوين ومالحين، كيجيو رائعين، حلوين بالكريم باتيسير والفواكه والمالحين. ان شاء الله غادي نديروهم بواحد الحشوه اللي هي لذيذه، كيجيو رائعين في الشكل والمذاق ديالهم. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. غادي نبداو بالميني كيك المالحين. غادي نحتاج 3 ديال البيضات، ثوم بودره، واحد ياغورت طبيعي، لا موطارد، عندي نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، عندي شويه ديال الزعتر، معلقه ديال الملح، 2 خمارات كيماويات من فئه 18 غرام. هنا في واحد الاناء غادي ندير 3 ديال البيضات، غادي نضيف عليهم شويه ديال السكر سنيده، عندي معلقه ديال الملح، عندي هنايا معلقه صغيره ديال الثوم بودره، غادي نضيف معلقه ديال لا موطارد، غادي نخلط مزيان هاد العناصر حتى يمتزجوا. غادي نضيف كاس الا ربع ديال الزيت النباتيه، ديروا غير الزيت النباتيه، ما ديروش زيت الزيتون. غادي نخلط مزيان، من بعد غادي نضيف كاس ديال الحليب، وعندي علبه ديال الياغورت الطبيعي بدون سكر. غادي نخلط مزيان، من بعد هنايا عندي معلقه كبيره ديال الزعتر اللي حكيته هكا بين يديا. صافي غادي نبدا نضيف الطحين. هنايا عندي الكاس الاول، غادي نضيف معاه الساشي ديال 8 غرام ديال الخميره، غادي نخلط مزيان. من بعد غادي نضيف الكاس الثاني ونضيف الساشي الثانيه ديال الخميره الكيماويه. الدقيق هنا راه عندي مغربل، انا ديجا غربلته. غادي نخلط مزيان وغادي نشوفوا القوام. من بعد غادي نزيد تقريبا نص كاس ديال الطحين باش يعطيني القوام اللي انا بغيته. صافي هذا هو القوام اللي حصلت عليه اللي انا باغياته. هنايا غادي نضيف معلقه ديال السانوج اللي غسلتها، غادي نضيفها للخليط، غادي نخلط مزيان الخليط. غادي نجيب ليمون اللي غادي نستعمل هاد الليمون هادو، غادي ندهنهم كاملين بالزبده مزيان ونرشهم بالدقيق باش نضمن انهم ما غاديش يلصقوا لي. فهذا اول استعمال ليا غادي نديرهم، فضروري انني خصني ندهنهم مزيان. صافي غادي نخوي الخليط ديالي، غادي نحاول ندير تقريبا معلقه كبيره عامره ديال الخليط، ونحاول انني نضربهم شويه مع سطح العمل باش ما يبقاوليش الفراغات، ونتاكد ان الخليط راه في الجوانب كاملين. بالنسبه للفران انا هنا شعلته كيسخن، انا طيبتهم هنايا غير في الفران ديال الضو. تقدروا تطيبوهم في الفران ديال الغاز، يعني ماشي ضروري الفران ديال الضو. صافي غادي نعمر كاع ليمون اللي عندي، وغادي نديرهم في واحد اللاطه وغادي ندخلهم يطيبوا. راهم ما كياخذوش الوقت بزاف في الطياب، يعني ردوا معاهم البال، سيرتو الا درتوهم في الفران ديال الضو راهم في الساع كيشمتوا. صافي هنا دخلتهم يطيبوا كما كتشوفوا، ما خرجتهم للفران، ما خداوش بزاف ديال الوقت. هنا غير الكميه الاولى، مازال غادي نكمل الكميه الثانيه اللي باقيه لي. صافي من بعد هنا وجدت الحشوه. عندي شويه ديال الكروفات قليتو، شويه ديال الكفته ديال الدجاج، عندي شويه ديال الفلافل، بصله اللي شحرتها مزيان في الزبده والزيت حتى تعسلت مزيان. هنا غادي نجيب لاصوص ديال البيتزا، غادي نديرها هي الاولى. عندي جبن موتزاريلا والجبن هذاك الجبن السائل، راني ديجا وريته لكم في الفيديو. هنا غادي هاد الكميه هذه غادي ندير لها لاصوص بيتزا هي الاولى، وكميه الثانيه اللي طيبت غادي ندير لها الفرماج السائل. هنا غادي ندير فرماج موتزاريلا واحد الرشيشه، وغادي ندير هذيك البصله اللي عسلتها. ضروري البصله تخليوها تتعسل مزيان باش تعطيكم واحد المذاق اللي هو رائع. دائما في الحشوات نخليو البصله طيب مزيان وتعسل ويولي اللون ديالها
قهوي، يعني هذاك اللون هو اللي تاكدوا بلي ان البصله راها تعسلت، خصوصا اذا كانت البصله البيضاء. البصله البيضاء راها حلوه على البصله الحمراء. هنا غادي نضيف كفته ديال الدجاج. من بعد غادي ندير هنايا عندي الفلافل الالوان، حتى اذا كانت عندكم فلفله خضراء ديروها. صافي غادي نزيد شويه ديال الزيتون، قطع ديال الزيتون كحل، وغادي نرش من الفوق الجبن الموتزاريلا، وغادي نرجعهم للفران النار غير من الفوق، يعني غير يذوب لي داك الفرماج، وغادي نخرجوه. راه كيجيو لذاذين بزاف، جربوهم على حسابي. هنايا هاد الكميه الثانيه كنت درتهم غير في اليومون العاديين، يعني ماشي دوك المضلعين. غادي ندير لهم هذا الفرماج هذا السائل لذيذ بزاف البنات، غير شريوه راه لذيذ بزاف، وحتى الثمن ديالو راه مناسب. يعني ديروه في البيتزا، في الكراتان، في الطاكوس. صافي غادي نرش شويه ديال الموتزاريلا من الفوق، وحتى هي بنفس الحشوه غادي نضيف كفته ديال الدجاج مشحره، ونضيف لها كاع المكونات حتى هي، ونردها طيب في الفران. هنا كانوا بقاو لي شي حبات ديال الكروفيت مشحرين، حتى هما ضفتهم، وصافي غادي نرش عليهم الفرماج من الفوق. وهذا هو الشكل ديال البلاطو. من بعد غادي نمشيو نحضروا الكيك الحلو. هنا عندي 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، ساشي ديال السكر فانيلا، كاس الا ربع ديال الزيت. غادي نطرب كلشي مزيان حتى يتجانس لي الخليط. انا ضروري نستعملوا الطراب الكهربائي، ولا ما عندكمش غديروا في المولينكس العاديه ديال العصير. من بعد غادي نضيف كاس ديال الحليب، وغادي نضيف ياغورت ديال الفانيلا بنكهه الفانيلا. غادي نخلط كلشي مزيان. هنا عندي عصير ديال نص حامضه. من بعد غادي نبدا نضيف الدقيق. عندي الكاس الاول غادي نخلط مزيان. من بعد غادي نضيف الكاس الثانيه، غادي نضيف 2 ديال الساشيات ديال الخميره الكيماويه من فئه 16 غرام. وصافي هذا هو القوام اللي حصلت عليه. غادي نجيب ليمون ندهنهم حتى هما بنفس الطريقه الاولى، ندهنهم بالزبده ونرشهم بالدقيق، وغادي نعمرهم بالخليط اللي عندي، وغادي ندخلهم حتى يطيبوا، يعني حتى يطيبوا لي نشوفهم تحمروا من الجناب. عاد غادي نشعل عليهم النار من الفوق. صافي غادي نعمر كاع الكميه اللي عندي هنايا. نحاول انني نضربهم شويه مع سطح العمل باش ما يبقاوليش الفراغات في الوسط نتاع الليمون، لان هذا راه الشكل ديال الليمون العجيب ضروري خصكم تضربوه مزيان هكا مع سطح العمل. هذا هما الشكل ديالهم بعد ما خرجتهم، راه كيجيو هشاش بزاف ورطبيل. هنا غادي نصاوب الكريمه. عندي صفر ديال البيضه مع ساشي ديال سكر فانيلا. عندي 4 ديال المعالق ديال السكر سنيده. غادي نضيف 4 ديال المعالق كبار ديال لاكريم باتيسير، وعندي السيطرو ديال الحليب. غادي نخلط كلشي مزيان على البارد، ونردها فوق النار حتى تغلي. هنا من بعد ما غلات لي غادي نخليها حتى تدفى واحد شويه، يعني ما تخليوها حتى تبرد، غادي تجمد غير تدفى تولي شويه تبقاش طايبه بزاف، يعني لان هي خليناها حتى غلات مزيان. عاد غادي نخويها في وسط هذوك الكيكات. ما تخليوهاش حتى تبرد لكم في الكاسرونه، لان راه غادي تجمد، راه في الساعه كتجمد، خصوصا ان الجو راه بدا يبرد صافي. غادي نجيب عندي هنايا 2 ديال القطع ديال البنان. استعملوا الديسير اللي يكون متوفر عندكم، يعني ماشي ضروري ديروا
البنان والكيوي ولا شي حاجه، يعني اي حاجه تقدروا تستعملوا، التفاح، الخوخ، يعني اي فاكهه عندكم في الدار تقدروا تستعملوها. انا هنا كان متوفر عندي البنان والكيوي، هما اللي استعملتهم. الصراحه كنت باغيه ندير حتى الفرomboise، ولكن مشيت نشري ما لقيتوش. كتجي واحد الحبه ديال الفرomboise في الوسط، كتعطي واحد المنظر، ومع داك اللون الاحمر غادي يهرس لنا اللون ديال الكيوي ديال البنان، ولكن معليش ما لقيتوش. الا كان الوقيته ديال الفريز ولا حبل الملوك حتى هو تقدروا تزينوا به. المهم بالنسبه للفواكه تستعملوا اي فاكهه عندكم. صافي غادي نزين على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نجيب شويه ديال الناباج، غادي ندوبو، غادي ندهن به الوجه ديال الفواكه، يعني باش يعطينا واحد اللمعه وصافي. هذا هو الشكل النهائي ديال الميني كيك اللي حضرت معكم. انا درته في هذا الورق هذا ديال المادلين. صافي وغادي نستفهم هنا في هذا البلاطو، يعني جا واحد البلاطويات اللي رائعين في الشكل وحتى في المذاق. حضروهم للضيوف ديالكم، لوليداتكم، حضروهم لوليداتكم الكوتي راه كيصلحوا لانش بوكس زوينين بزاف. حضروهم للمناسبات ديالكم، عيد ميلاد ولا عراضه ولا اي حاجه، راه كتعمروا بهم الطبله وراه كيجيو لذاذ حتى في المذاق، يعني ماشي غير المنظر ديالهم. نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لي لايك، بارطاجيو الفيديو مع الاهل الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي. خليوا لي شي تعليق ولا غير شي قريب، غير باش الفيديو يتقترح من طرف اليوتيوب. نبغي نشكر كاع المتتبعات ديالي اللي دائما متبعيني ومشجعيني، وشكرا لكم، والى اللقاء مع فيديو اخر.